ديروا من وين رانا حنايا؟ وين رانا؟ هاد البلاصة كيسموها؟ مدينة في محمد الخامس، هذا avenue محمد الخامس في الرباط. في الرباط. واش راح ديروا لنا؟ شي track؟ نديرو Dragon Ball Z، Dragon Ball. في خاطر الجزائريين، خاطر الجزائر، خاطر كاع الجزائريين. عنابه عنابه خويا. هيا نروح ملي خويا. واه رانا الجزائر كاع. 1 2 بسم الله، اصبروا. ها هاي ليك خوتي، كيما راكم تشوفوا راح نخرجوا من ال parking ونا رايحين ان شاء الله حتى لاسبانيا. هنايا من مونبليي، اوبا، من مونبليي لاسبانيا كاين واحد، اصبروا تشوفوا نقول لكم شحال كاين واحد زوج سوايع بال A9 في l'autoroute 9 A9 الف 9. ان شاء الله نديروا زوج سوايع نجيبوها لتما. اولي اولي، بسم الله، توكلنا عليك يا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نشوفكم في اسبانيا. رانا وصلنا للبرتوس كيما راكم تشوفوا جوج، كيما راكم تشوفوا رانا وصلنا للبرتوس. هذا هو ال village الاخر كاع ما بين اسبانيا وفرنسا. هادي فرنسا، هادي اسبانيا، هادي فرنسا، هادي اسبانيا. البنيان هذايا جاي في la ville تاع مونبليو، هذا تابع الجيرون. وما ان شاء الله واذا كفاني الوقت راح نصورها لكم، كي يكون عندي الوقت راح نصورها لكم كاع ان شاء الله. هلا la famille، واش راكم؟ رانا بخير الحمد لله والشكر لله، ديما معاكم هنا يا سيدك. وشوفوا رانا وصلنا، شوفوا وين وصلنا. اوبا، هاي ليك، هاو ال panneau قراو مورايا. وصلنا لجيرونا خاوتي. دوكا راح ندو البيس باش يوصلنا حتى l'aéroport، ومن تما على بالكم وين نطيرو. راح نجيبوها في الرباط، كازابلانكا، محمد الخامس، مطار محمد الخامس، الرباط، non كازابلانكا، نجيبوها في كازابلانكا والرباط، ونولوا من فاس في 10 ايام ان شاء الله. رايحين نديكوفريو شوية هاد les villes هادي، راح نديكوفريو شوية المغرب، Maroco. نسيو نبروفيتيو شوية من تما، من الشمس تانيك. وبدا شوفوا اليوم خلاص بداو الناس يلبسوا الجاكيطات هنايا في اوروبا، surtout في فرنسا خلاص بدا يجي البرد والريح كاع. مالا واحد لازم يروح يبروفيتي لها شوية من اليامات الاخرين هادو تاع اكتوبر. هذا وين بدا اكتوبر، هذا وين بدا. خاوتي شبعونا بال like بال commentaire وبارطاجيو، وان شاء الله رايح نبروفيتيو كيف كيف نبروفيتيو. حبكم كاع، بسم الله توكلنا عليك يا الله. وصلنا l'aéroport finalement. شوفوا 50 سنة، 50 سنة ملي فتحوه. انا جبناها لداخل، جبناها لداخل. شوفوا واش كاين هنا وناس، شوفوا نشوفوا ال panneau هذاك واش يقول، نركبوا الطيارة تاعنا وخلاص ونجيبوها لفوق خاوتي. هاي كيما تشوفوا وصلنا لهنا l'aéroport، جبناها في l'aéroport او خاوية ما كان حتى واحد كاين. يا ربي شوفوا نوريكم les vols اللي كاين. هام ليك كاين لندن، ايندوفن، مانشستر، دوسلدورف، وكالغاري، امستردام، وتاي تاع الرباط تاع المروكو. هذا واش كاين؟ كاين غير 5 ولا 6 les vols اليوم. على بالكم في الشتاء ينقصوا بزاف les vols ويطيحوا les prix تاعهم، يسواو à partir de 6 دولار à peu près ولا هكذاك 6 7 دولار. شوفوا هم المحلات هذا يبيعوا كلش كما راكم تشوفوا. هنا واحد قبل ما يردي الطيارة تاعو حنا نجيبوها في الوان. هم بداو يبانوا خوتنا المغاربة لهنايا. خلينا نجوزوا ال contrôle تاع البوليس وما نشوفوكم من داخل الطيارة. يلا لازم نجوزوا على ال contrôle خاوتي. هم الطيارة. هذا ال contrôle اللي لازم نجوزوه دوكا في ال numéro 1 هذايا. اوبا، وهاما الطيارات هذوك شغل اللي جات هذو، راكم تشوفوا، هم ندير لكم ال zoom عليه. هذا jet صغير برك، هذاك ما كان. نستناو النوبة تاعنا ولا الدالة تاعنا ونجيبوها لداخل. انا جايبنا في المروك خوتي، انا واصلين المروك. هاي la chaîne تاعنا، الطيارة تاعنا، aventure جديدة ان شاء الله، ربي يجيبها على خير وخلاص. خلونا نتوكل على ربي، بسم الله توكلنا عليك يا الله، نجيبوها على خير يلا. Cabin crew seats for departure, please. Thank you. Thank you, good night. Au revoir. مرحبا بنا ومرحبا بكم في المغرب، في موروكو، الرباط. هاي خوتي، انا ركبت داخل transport هنايا من l'aéroport حتى la ville في ال transport يسقام لي 20 درهم. هاولي انا جزنا la frontière، جزنا كاع كلشي بخير كيما يقولوا، الحمد لله وشكر لله. نشوفكم في الرباط، تصوروا نقلب الكاميرا ونشوفكم. شي track بصح spécial l'Algérie راح يديروا. من وين ورانا حنايا؟ ورانا هاد البلاصة كيسموها مدينة في محمد الخامس، هذا avenue محمد الخامس في الرباط. في الرباط. واش راح ديروا لنا؟ شي track نديروا Dragon Ball Z، Dragon Ball في خاطر الجزائريين، خاطر كاع الجزائريين. عنابه خويا. هيا نروح ملي خويا، ورانا الجزائر كاع. 1 2 3. بسم الله، اصبروا. راك تشوف هادوما راهم يديروا لنا track spécial للجزائر. ها هو جاي من الجزائر. انت من وين انت؟ با انا انت باك من الجزائر. با الجزائر، انا في المغرب. الله يبارك. رأيت الحقيقة خلف البصر، بذلت الحب بعمق الحجر، أنا. تا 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 دراغون بول تا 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 را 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 را. تا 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 دراغون بول. قلت الأمل، قلت الشجاعة، قلت العمل، أنرت الطريق فوجدت اليقين، دفعت الجباه والهمم، أنرت الغبار عن وجه اليقين، أيقظت الغبار والهمم. دراغون بول تا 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 را را. Chanson de paix, hein. تا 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 دراغون بول تا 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 را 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 را. تا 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 تا. هذا راح في دراغون بول. هذا كلا صاروخ، كلا 10 تاع الصواريخ هذا. ها لا ما تستاهل. هكذاك هكذاك، oui، هكذاك هكذا، طلع صبعك الفوق. هذه chanson de paix، non؟ يعني غنية مليحة هذه تاع السلام، دراغون بول هذه. عمري ما شفتو انا دراغون بول هذه. مليحة. كيف سماك الله؟ جلال. جلال. جلال بادر بادر. بدر بدر. انا واسمني سيدي علي. العز صافي. العز العز، السلام. كي سماك الله؟ سي محمد. ها سي محمد قال لكم خوه بابا من الجزائر. واش من جهة باباك؟ واش من وين؟ من وين بوك؟ بوك من وين؟ من بلاد الجزائر. من وين بصح؟ ما عارف، ناسي. وجده وهران. وجده وهران، مليحة مليحة. احنا نروحوا ليك station الفوق، centre ville البلاد. هاي قول لهم السلام عليكم. يلا. سلام. Peace and love، peace and love. المهم خوتنا، كيما راكم تشوفوا انا في l'avenue محمد 5 لهنا، هذه اسمها l'avenue محمد 5 يا هاو الجزائري هذا ويتبع فيها، الجزائري ولا الوجداوي ولا مانيش عارف كاع من وين هذا. وجده. انت ضربت صواريخ اليوم، واش كليت؟ واش كليت؟ هو اللي الجزائر. مو وجديه. لا قلت لك انت شكلي او يضحك. كان قصر معاك بركة، تهلا في روحك. صحيت، ربي يسترك. صحيت صحيت. خوتنا خوتني ندخلكم للمدينة هذه يا ربي 30 ثانية برك. مدينة شغل دلالة كيما نقولوا هنا في الجزائر، دلالة فيها كاين يبيعوا الناس اللي تما كاع كيما لهنا، يبيعوا الكتب، يبيعوا كلش. دلالة نضربوا دارة لتماك شما نشرو فيها بنانه ولا حاجة ونعاود نديكم لقدام la gare. يلا.